المهم صوب ليه واحد الباليزه ديال الفلوس، ماشي باليزه ماشي فاليز صغيرة، شنطه صافي. دار معاه فلوس، عطاه شي لعيبة ديال الفلوس. الاخر اش دار؟ مشى للهند، سافر للهند، قطع التأشيرة ومشى للهند. مشى للهند ويبدا خدام. اش كيدير؟ كيدير صراف، بحال دوك الصرافات اللي عندنا هنا في البازارات. ولكن الصرافه ماشي بحال البازار، الصرافات ديال الصرافه اللي في الهند كيكونوا عشوائيين، يقدر يجي يوقف تما ولا يدير كرسي، راه حدا الفراسة كاين واحد الزوطيه، راه حدا الفراسة كيبدا يصرف. كتجيب ليه تشايا العملة ديال الهند كيصرفها لك بالدولار. بدا خدام كيصرف واحد جوج كيخوي، كيمشي لمنطقه اخرى باركه في لوطيلات، يصرف لواحد جوج كيخوي، يصرف لواحد جوج كيخوي، وبجمع واحد جمع واحد المبلغ محترم. من عايش تمايا زاهي مع راسو، سمع شي فليسات، رجع في ثلاثو، سالات ليه وقال هذيك غادي السياحة، سالات ليه وقال الفيزا، هو يجي في حالاتو. رجع كان بغا يزهق لندن ما كتبش، بغا يزور شي لعيبات الساعة ما كتبش، ويجي في حالاتو. رجع عاوتاني لسوريا، رجع لسوريا بدا خدام، ولا شوية ولا produit ديالو ولا مطلوب على الاخرين. هذا كاين بزاف ديال المزورين، ولكن هو ال produit ديالو طالع في الثمن وفي الخدمة، ولا مطلوب ولا معروف. واحد شوية هو جاب ليه واحد خونا قال لي واش تقدر تخدم لينا على الريال السعودي؟ ديك الريال السعودي هو اصعب عمله ما تقدرش تتصورها، صعيبة بزاف. قال لي تخدم لينا على هادي؟ قال لي عطيني وقيش نشوف معاك. صافي شد هذاك الريال السعودي، بقى كيهندس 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 شنو الحاجة اللي غتخدم عليه. المهم الورقة علاش كيخدموا ديك الطابي، كانت كتجيهم واحد الورقة من طاليان، واحد الورقة كتجيهم من طاليان، الورقة اللي كيجيبو ما عرفت ديالاش. المهم في طاليان كاين داك النوع ديال داك الاوراق، فيه واحد الطابع، قال لي فيه واحد الطابع ديال الغزالة ولا ما عرفت، بحال كيكون السبعة النقشلاش رسمها ليا، قال لي كيكون فيهم بحال الطابع هذا. شو دوك الناس كيصاوبوا بهم على كشوبه، ولا كشوبه اللي ما كيموتوش، كتاب واخا تلوحو في الماء واخا تصب عليه الشتا كيبقى ناضي، بحال الفلوس نيت، لا بحال الاورو وداك الشيء، ماشي بحال الفلوس المغربية. الفلوس المغربية شوية تقدر ما تشريش، ولكن واحد المدة كترشى. كاين واحد الورقة ما كتموتش، نشد فيها الغموليه هو. المهم ملي كيجيب هذاك، جاب هذاك الوراق، جاب دوك الوراق ديال الغزالة من طاليان، صافي هو بدا خدام. هادي الاولى الثانية ما تلقاش، كيهندس كيقاد ابقى سي جابها هي هادي. عيط خونا قال لي اجي، جا عندو ترى هذيك النخلة اللي كتكون في الفلوس، قال لي النخلة والعيبات، قال لي واحد الخيال ديال داك الامير ديال السعودية ولا ما عرفتش سميتو، ال سعود ولا ما عرفتش سميتو، قال لي جابها هي هادي، قال لي شفتي شي الورقة وقلبتيها وكذا وهادي، صافي تقول هي حقيقية. صوب باليزه كبيرة، فلوس صحيحه تكون شي، والفلوس صحيحه. قال لي باليزه، هو اش يقول لك انا ما عاقلش. صوب باليزه باع عليه، جا خونا شراها من عندو، خلصو فيها، دار فليسات. اش دار؟ هرب صافي، تلاقى رجع عند دوك، كان رجع عند دوك مولا داك الحانوت اللي كان باش، اللي مات في الحبس. صافي طلق لي المحل، قال لي صافي انا هادشي هذا مبقاش باغية. انا راه غنشوف وكذا. وهادي فين مشى؟ هرب للمناطق الريفية ديال سوريا، مشى للجبال، شرا واحد الارض، شرا ارض، مشى ارض مسجله محفظة légal. المهم شرا واحد الارض، بنى واحد، بنى بحال المعمل، بحال ال ferme كي كنقولوا حنا في المغرب، بنى ferme دور عليها السور، بنى داك الشيء بالقرمود العيبات كذا بحال داير الشركة.